ان شاء الله تكونوا كامل لاباس واموركم بخير. عادة الناس اللي تتصل باش تساعد حالات اجتماعية كما شهره وغيرها يكونوا الناس اللي الحمد لله لاباس بهم، ميسورين الحال وربي عطالهم الحنانه والرقه هذيك في قلبهم. لكن الغريب اللي صرا بعد القصة تاع شهره انه وصلوني بزاف اتصالات ورسائل من عند ناس بساطة، ناس بساطة بزاف، يعني يا ربي يقيسهم وقيس روحهم، ومع ذلك عيطوا ويقول لك حابين نعاونوا شهره بالشيء القليل اللي قدرنا ربي. كيما اتصل واحد قال لي، وحده قالت لي راح نعاونها، قالت لي اعطيني CCP تاعها، قالت لي نعاونها بالشيء اللي قدرني ربي، قالت لي نبعث لها 100,000، هذا واش عندي راح نبعثها لها. يعني ما تقدروش تتخيلوا حجم الطيبة اللي كاين في هذه الانسانة اللي 100,000 خمت تحوس على CCP باش تبعثها. يعني تخيلوا هذاك واش عطاها ربي، عرفوا بلي راهي سواسوا راهي قيس قيس وحبت تتقاسمها مع شهره. وبزاف ناس كيما هاد السيدة قليله بزاف، بصح نويت مع ربي اني نتقاسمها مع شهره. شوفوا حجم الطيبة اللي عند الناس. اتصلت بيا وحده قالت لي، بعثت لي رسالة قالت لي انه انا enfant X، رباوني والديا اللي انا ماشي بنتهم هما رباوني، وكي توفاو خلاو لي دار. اذا شهرة تدوى تبرى من الادمان تاعها، انا مستعدة تجي تعيش معايا في الدار ونعيشوا رانا خيات. شوفوا حجم الطيبة يا سبحان الله. وكاين بزاف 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 ناس اللي بساطة أكثر مما تتخيلوا، ومع ذلك عيطوا باش يعاونوا شهرة. فنظن باللي هذه القصة لازم تعطينا أولا العبرة، وثانيا لازم تشجعنا باش نبادر روحنا تاني. اللي يشوف حاجة قليلة في نظره حاجة كبيرة في نظر إنسان واحد آخر، وكي تبدا تخمم أنت دير الخير ربي راح يفتح عليك، وراح تلقى روحك في كل مرة ربي يوفقك باش دير الخير أكثر وأكثر وأكثر. فحبيت نحكي لكم برك هذه الحكاية اليوم صباح باش ما نزرعوا شوية ابتسامة، مانيش حاب يتربط اسمي دائما بالبكاء والدموع، لانه لا لا، زراعة الامل اهم بكثير من انه نخليو الناس يهبطوا دموعهم. فنقول لكم نهاركم زين، جمعه مباركة وسلام.